بسم الله الرحمن الرحيم يا بعيد يا قريب يا مغني البائس الفقير يا حنان يا منان يا مغني البائس الفقير يا مفيد يا مدبر يا مغني البائس الفقير يا معيد يا مبيد يا مغني البائس الفقير يا منيع يا سميع يا مغني البائس الفقير يا وكيل يا كفيل يا مغني البائس الفقير يا جبار يا متكبر يا مغني البائس الفقير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وصل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا بعيد يا قريب يا مغني البائس الفقير يا حنان يا منان يا مغني البائس الفقير يا مفيد يا مدبر يا مغني البائس الفقير يا معيد يا مبيد يا مغني البائس الفقير يا منيع يا سميع يا مغني البائس الفقير يا وكيل يا كفيل يا مغني البائس الفقير يا جبار يا متكبر يا مغني البائس الفقير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا خير مدعو ويا خير مسؤول
ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وصل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا بعيد يا قريب يا مغني البائس الفقير يا حنان يا منان يا مغني البائس الفقير يا مفيد يا مدبر يا مغني البائس الفقير يا معيد يا مبيد يا مغني البائس الفقير يا منيع يا سميع يا مغني البائس الفقير يا وكيل يا كفيل يا مغني البائس الفقير يا جبار يا متكبر يا مغني البائس الفقير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين
يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وصل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك